أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب خلق الإنسان علمه البيان سبحان الله الله تعالى أحسنت يا شيخ ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. الرحمن
شاء الله. الله أكبر الله أكبر. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان سبحان الله ما شاء الله. والحمد للعصف والريحان فبأي ربكما
المشرقين ورب